السلام عليكم على بركة الله. اليوم غادي ندوزو لا بارتي دو في 2018 oscillation libre dans un circuit LC serré. Le circuit de la figure 1 est constitué d'un générateur idéal de tension, d'une bobine LR, deux conducteurs ohmiques de résistance respective R1 et R, d'un condensateur de capacité C initialement non chargé, et deux interrupteurs K1 et K2. On ferme K1 et une fois le régime permanent est atteint, on ouvre K1 et on ferme K2 à un instant pris comme l'origine des dates. الهدف من هاد الاكزرسيس كامل هو اننا غادي نشارجيو هاد الكوندونساتور هذا بهاد الجينيراتور ومن بعد مي غادي تشارجا اون فوا يوصل ريجيم بيرمانون غادي نوليو نديشارجيوه فهاد الكوتي هذا. غادي نفتحو هاد الانتربتور ونشدو الانتربتور هذا هو الهدف من الاكزرسيس. وغادي نشوفو ليكواسيون ديفيرونسيال والبيلون دينيرجي. دوزو الأول كيستيون بالنسبة لهاد البارتي هادي سي déterminer ou bien déterminer l'équation différentielle du circuit différentiel vérifié par la tension UR en fonction de UR. هاد الجهة هادي مبقاتش خدامة، غتبقى خدامة هاد الجهة في هاد الكوطي هادا لي على لا دروات. أول حاجة باش نديترمينيو ليكواسيون ديفيرونسيال نكتبو لي لوا دي مايل. عندنا يو سي بلس يو ار بلس يو ال est égal à زيرو. هنا ما عندنا لا جينيراتور لا حتى شي حاجة. إلا جينا درنا في هادشي هذا غادي تلقاو زيرو. يو سي بلس يو ار بلس يو ال égal à زيرو. وعندنا يو سي égal هي كيو سور سي و يو ال هي ال ديد اي بلس هي ال ديد اي سور ديد تي بلس ار اي لأن عندها لا ريزيستونس انتر. يو ار هو ار اي ونغومبلاسيو يو سي هي كيو سور سي ال ديد اي نفاكتوريزيو بار اي تبقى لنا بتيت ار بلس كروند ار فوا اي. اور عندنا يو ار إيكالا R I, donc E égale à UR divisé par R. Donc, on remplace I, في الديريفي ديال I تولي لنا هي L sur R ديال UR sur 2T. Même chose بالنسبة لهنا. Et on remplace UR sur R. On dérive هاد الفورميل كاملة par rapport au temps. عطينا هي 1 sur C dérivé de Q par rapport au T plus L sur R dérivé de R seconde par rapport au temps plus هاد الكويفيسيون هذا dérivé ديال R par rapport au T. وعندنا dérivé de Q par rapport au T شنا هي I و I شنو كتساوي لنا هي UR c'est sur R. donc غنديفيزيو هادشي كامل او بيان انملتيبليو في لانفيرس ديال هاد اللي في لانفيرس ديال هاد الكويفيسيون اللي مضروب في ديريفي سكوند هي نملتيبليو في ار سور ال غتمشي لنا هادي غتبقى لنا ديريفي ديال سكوند بوحدها وهاد هاد ار غتمشي مع هاد ار وغتبقى لنا ال تحت تولي لنا هي ار بلس كروند ار ديفيزي بار ال فوا ديريفي دو ار بارابور او طون. هاد او ار غادي هي اللي جات من ديريفي ديال كي بارابور او طون هي او ار ديفيزي باغ ار ومي نملتيبليو في لانفيرس غادي تمشي لنا ار مع ار غتبقى لنا هي او ار ديفيزي باغ ال سي ايكالا زيرو. وعندنا لو بيريود بروبر ديال السيركوي ايكالا دو بي راسين دو ال سي. دونك 1 سور ال سي ايكالا غاسين غادي نمشي نرفعو كلشي او كاري غتبقى لنا هي 4 بي كاري سور تي زيرو.
وعندنا لوندا إيكال R plus grand R divisé par 2 دو لوندا غنطلعو دو لعندها تبقى لنا هكا. Finalement, on obtient l'équation différentielle dit UR au carré par rapport au temps plus 2 lambda fois dit UR par rapport au temps plus 4P carré sur T0 carré UR. Donc, c'est la réponse B. C'est la réponse B. Allez. Deuxième question. Faire la partie aidée. La pseudo-période T et la période T0 de l'oscillateur sont liées par la relation 1 sur T 0 au carré moins 1 sur T égale à lambda carré divisé par 4P. La valeur de la capacité. الهدف من la formule هذه هو نجبدو la capacité ديال الكوندنساتور. دونك عندنا لا فورميل هادي اللي ديجا عطاوها avec lambda égale à R plus petit r divisé par 2L petit calcul عطينا 58,03 وعندنا لو بسودو بيريوديك غادي نجبدوه منين؟ غادي نجبدوه من الديسان اللي عطينا هذا. الا شفنا بين هاد جوج ديال القيمات هادو عندنا chaque division représente 10 millisecondes. دونك عندنا بين هاد لي دو بين هاد جوج القيمات هادو دو فالور هادو الا لاحظنا مزيان غادي تمشي تقريبا واحد 1 ومن هنا واحد 1 دونك غتبقى لنا تقريبا شي 18 millisecondes à peu près 18 millisecondes. Donc 1 sur T0 égale à lambda carré divisé par 4P carré moins sur 1 sur T avec T est égal à peu près 10 millisecondes. غتبقى لنايا واحد على 2P racine de LC carré lambda غادي نعوضوها بلا فالور ديالها divisé par 4P carré. بالنسبة 1 sur T غادي تتحول للسكوند. Un petit calcul, on trouve 1 sur 4P carré LC هاد لا كونتيتي لي كاملة تعطي هاد لو ريزولطا هادي 3171,74. دونك سي إيكال 1 sur هاد لا كونتيتي كاملة غادي تساوي لنا تقريبا هي 9,7 ميكرو فاراد. Donc c'est la réponse. Quelle réponse? C'est la réponse A. المشكل ديال هاد ليكزارسيس هادو لي كيسيون لي مع بعضياتها. الا ما جاوبتيش على اون كيسيون غادي تحتاج هادشي هاد الريزلطا غادي تحتاجها في الاخر. الا ما جاوبتيش على هذا اللي جاي من بعد راه ما تجاوبش عليه واخا غادي تجاوب عليه. مي شوفوا on note l'énergie totale ET du circuit à l'instant T. L'expression de cette énergie à l'instant T1 et T2 indique sur la figure 200. واش le choix A, B, C. عندنا deux instants. عندنا l'instant T1 وعندنا l'instant T2. نشوفو في هاد الفيغور هذا مزيان. عندنا في لانستون تي ان يو ار شناهي في هاد الشيء هذا يو ار كتاخد لا فالور ماكسيمال. دونك هنايا الديريفي شحال كيساوي؟ هنا راه كاينه واحد طونجونت الديريفي شحال كيساوي زيرو. اما بالنسبه لهنا يو ار شحال كتساوي زيرو، ولكن الديريفي لا فارياسيون ديالها في هاد البوان دي ديفيرون دو زيرو. دونك غادي ندوزو عندنا لينيرجي توتال كتكتب على هادشي لينيرجي الكتريك بلس لينيرجي مانيتيك électromagnétique à T1 à l'instant T est égal à T1 UR égale à UR max dérivé par rapport au temps égale à 0 d'après loi de Mail UC égale à moins UR facteur de UR plus UL. donc UC au carré حيت غنحتاجو هنايا
UC au carré égale à UR plus UL au carré. Le tout au carré. وعندنا UR شناهي؟ هي نفس UR وعد بلس UL هي L divisé par R du UR sur 2 de T plus petit r fois I. Et شناهي هي UR divisé par R. Donc قلنا حنايا في T est égal à T1 كتاخد la valeur maximale وديري في كيساوي 0. دونك هاد الترم هذا va s'annuler. اش غادي يبقى لنا؟ تبقى لنا UC au carré à l'instant T est égal à 1 à T1 égal à UR au carré. غادي نخرجو UR au carré divisé par R au carré. غتبقى لنا هي grand R plus petit r. هادي هي UC. هادي هي UC. دونك عندنا E total égale à 1 demi CUC T1 plus 1 demi L I à l'instant T1 au carré. UC déjà calculé هي UR au carré divisé par R au carré facteur de R plus petit r le tout au carré plus 1 demi L UR I égale avec A égale à UR divisé par R. Donc في الاخر غادي نلقاو هاد الريزولتا هادي. من بعد هادي في لانستون T est égal à T1. دونك دابا غادي ندوزو لابارتي T est égal à T2. T est égal à T2 عندنا UR égal à 0. إلا رجعنا للفيغورين UR égal à 0. دونك عندنا ديريفي ولكن ديريفي ديفيرون دو 0. الغولاسيون اللي لقيناها قبيله UC égale à UR plus R divisé par R UR plus L divisé par R de UR sur 2 de T le tout au carré. Donc UR عندنا égale à 0. هاد لي دو termes va simplifier غادي نمشيو غتبقى لنا L divisé par R fois D de ER sur 2 de T. Donc égale à 0. Donc UC égale à هاد la quantité هادي غادي نعوضوها في l'équation totale. Donc 1 demi CUC au carré T2 plus 1 demi L هنا I هي UR sur R غادي UR كتساوي 0. دونك هاد الترم الانرجي اللي كاينه في البوبين غادي تساوي 0. دونك كتبقى لنا E total هي CL au carré sur 2 R au carré dit ER sur 2 de T le tout au carré. دونك هادشي إلا جمعنا هاد لا ريزولتا هادي ولا ريزولتا précédent. Donc c'est la réponse D. C'est la réponse D. La dernière réponse. La dernière question. غادي نلقاو قالك la valeur d'énergie dissipée par effet Joule dans le circuit entre l'instant T1 et T2. خصنا نلقاو l'énergie في l'instant T1 وفي l'instant T2 ونديرو soustraction ديالهم ولكن la valeur absolue ونشوفو اين valeur غتعطينا. نديرو خصنا نحسبو l'énergie في هاد الانستون هادي وفي هاد الانستون هادي. ديجا خرجناهم حنايا هي هاد الانرجي هادي موان الانرجي هادي افيك فالور ابسولي ديالو غير هو الانرجي à l'instant T1 سهلة تكالكولا هي à l'instant T1 هي UR à l'instant T1 égale à quoi d'après le figure هي 1,4 à peu près 1,4 هنا غادي تغمبلاسي بالكالكول ديريكت وصافي divisé par 2 fois R au carré هي هادي fois هاد لا فالو غادي ديال سي ميكروفاراد وغادي نحولوها للفاراد fois R grand R plus petit r au carré plus L هو 0,8. دونك غتخرج لنا هاد لا فالو غادي 346,38 fois 10 à la puissance moins 3 ميلي جول. هادي à l'instant T1. دابا غادي نجبدو à l'instant T2. à l'instant T2 عندنا ديريفي شنو هو
ديال طونجونت هو طونجونت هو الفارياسيون ديال يو ار بارابور الفارياسيون دو تي. غناخدو دو بوان من يو ار وغناخدو دو بوان بلابسيس ديال لو طون. دونك غناخدو البوان زيرو ان موان زيرو و 6 موان 3 موان 7 موان 6,3 فوا 10 بويسونس موان 3 باش تحول هادي للسكوند. حيتاش لاكس عندنا بالميلي سكوند. غناخدو هاد البوان هادي ناقص هاد البوان هادي، وكذلك بالنسبة لهادي هو 7، وهاد البوان هادي بالنسبة للطون هي 6.3 تقريبا 6.3. دونك غنديرو الديفيرونس ديالهم غادي تخرج لنا تقريبا هي بالنسبة للسي. اشنا قلت خصك الا ما جبتيش لي فالور اكزاكت هادشي كامل غيخرج لك غلط. الاسئله مترابطين. بالنسبه للسي نعوضو لا فالور دو سي ولا فالور دو ال لا فالور دو ار، هادشي دي كله معطي. كيبقى تجبد هادشي هذا وغدير له الكاري ديالو وما تنساش تحول للسكوند. غتخرج لك تقريبا هي 24 هاد لا كونتيتي هادي فوا 10 بويسونس موان 3 ميلي جول. ديفيرونس ديالهم ولكن فالور ابسولي لان لينيرجي كتنقص. يعني الفالور ابسولي ديالها غتساوي لنا هي 0.35 ميلي جول اللي هي لا ريبونس دي. هي لا ريبونس دي. وما تنساوش دعمونا وتبارطاجيو لا فيديو. اللي عنده شي كيسيون ولا شي حاجه حطها في كومونتير ونجاوبو عليها. ونشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله.